السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعطيكم دي زيكزامبل على لي ديريفي ايجيال اللي غادي تستعملوا ان شاء الله في لي زانتيغرال ديالكم، يعني اللي غادي ينفعوكم. بار اكزومبل اكس على بويسونس ان افيك ان ابارتين ا زد، لا ديريفي ديالها يعني الاشتقاق ديالها هو ان فاكتور une fois x à la puissance n moins 1. ياك باينة. and x à la puissance alpha la dérivée ديالها هي alpha fois x à la puissance alpha moins 1. مزيان، هذه سامبل يعني باينة. exponentielle à la puissance alpha fois x اللي هي alpha fois exponentielle alpha x، نفس الشيء. مزيان. و exponentielle أو لا a à la puissance x، لا dérivée ديالها هي a à la puissance x fois ln de a. هذه غادي نقول لكم منين جات. عندنا a à la puissance x égale à exponentielle quoi ln de a à la puissance x اللي هي exponentielle x، لأنه إلا كان هنا واحد لا puissance كنزلوه اللي هي x fois ln de a. وهاد ln de a راه واحد الفالور عادي، يعني إلا درنا بريم لهادي راهي بريم لهادي و بريم لهادي. مزيان. دونك بريم غادي تعطينا بحال هادي الفا اكس، راه هي هادي الفا اكس، هذا واحد لا فالور اكس، يعني غادي تعطينا ln دو a فوا اكسبونونسيال اكس ln دو a اللي هي ln دو a فوا اكسبونونسيال ln دو a على بويسونس x. بحال الا قلتي رجعنا لهنا، وهذه راه هي ln دو a فوا هذه الدالة العكسية ديال ln، يعني غادي تعطينا a على بويسونس x. مزيان، هنا فين جبنا هاد لا ديريفي ديال هاد a على بويسونس x. مزيان، كنتمنى تفهموا. وبالنسبة ل ln دو x لا ديريفي ديالها هي 1 سور x، وبالنسبة لكوس دو x هي موان سينيس دو x. هادو كاملين مزيان الإنسان يعرفهم، ما تخلطوش ما بين الكوس والسين إلى آخره، يعني هادو كاملين مزيانين إلى آخره. والسينيس دو x لا ديريفي ديال سينيس دو x هو كوس دو x. بالنسبة للطونجونت اللي هو السينوس على الكوسينيس، إلا درتو لا ديريفي ديالو أو لا ديالها غادي تلقاو بأنه كيساوي ان بلس طونجونت au carré de x qui est égal encore 1 sur cos au carré de x. مزيان. و كوطونجونت شنو هو؟ 1 sur طونجونت، بحال إلا قلتي طونجونت موان 1 هو كوطونجونت، ماشي لارك طونجونت. كاين كوطونجونت وكاين لارك طونجونت. بالنسبة لا ديريفي ديال كوطونجونت هو 1 أو لا موان 1 موان كوطونجونت دو x مي au carré. بحال إلا قلتي هنا موان كوطونجونت كي تيغال ان موان 1 سور سينوس au carré دو x. مزيان. وبالنسبة لأرك سينوس ديال سميتو ديال لارك سينوس لا ديريفي ديالو هي 1 سور racine de 1 moins x au carré. Et l'arc cosinus, بالنسبة لارك cosinus هي moins 1 sur racine de 1 moins x au carré. و il reste l'arc tangente. بالنسبة لارك tangente ساهلة، هي 1 sur 1 plus x au carré. هادو كاملين حاولوا تدربوا عليهم باش تعقلوا عليهم مزيان. l'arc sinus هي 1 sur racine de 1 moins x au carré. L'arc tangente ou l'arc cosinus هي moins 1 sur racine de 1 moins x au carré. L'arc tangente هي 1 sur 1 plus x au carré. نتمنى تفهموا هاد لي ديريفي ايجيال. نتلاقاو في فيديو جديد ودي ديريفي ايجيال جديدة اللي هي لي ديريفي ديال لي فونكسيون ايبيربوليك.